قبل أيام من مغادرته البيت الأبيض الرئيس الأمريكي باراك أوباما قام بتكريم نائبه جو بايدن الذي وصفه بالأخ بوسام الحرية أعلى وسام مدني في الولايات المتحدة. أوباما ذكر أنه لم يندم أبدا على قرار اختيار نائبه عام 2008. Talk about our bromance. هدية أوباما لبايدن فاجأته وباد متأثرا جدا بهذا التكريم. ولم يستطع أن يحبس دموعه. The Presidential Medal of Freedom. حتى وإن كان الكثير من الأمريكيين يرون في بايدن رجلا ظريفا صاحب الأربعة والسبعين عاما قضى 36 عاما في الكونغرس وصار متخصصا في السياسة الخارجية إلا أنه لم يتمكن من إقناع الشعب الأمريكي على أنه يمتلك هيئة رئيس دولة. قبل أيام من مغادرته البيت الأبيض الرئيس الأمريكي باراك أوباما قام بتكريم نائبه جو بايدن الذي وصفه بالأخ بوسام الحرية أعلى وسام مدني في الولايات المتحدة. أوباما ذكر أنه لم يندم أبدا على قرار اختيار نائبه عام 2008. هدية أوباما لبايدن فاجأته وباد متأثرا جدا بهذا التكريم ولم يستطع أن يحبس دموعه. حتى وإن كان الكثير من الأمريكيين يرون في بايدن رجلا ظريفا صاحب الأربعة والسبعين عاما قضى 36 عاما في الكونغرس وصار متخصصا في السياسة الخارجية إلا أنه لم يتمكن من إقناع الشعب الأمريكي على أنه يمتلك هيئة رئيس دولة. قبل أيام من مغادرته البيت الأبيض الرئيس الأمريكي باراك أوباما قام بتكريم نائبه جو بايدن الذي وصفه بالأخ بوسام الحرية أعلى وسام مدني في الولايات المتحدة. أوباما ذكر أنه لم يندم أبدا على قرار اختيار نائبه عام 2008. Talk about our bromance. هدية أوباما لبايدن فاجأته وباد متأثرا جدا بهذا التكريم ولم يستطع أن يحبس دموعه. The Presidential Medal of Freedom. حتى وإن كان الكثير من الأمريكيين يرون في بايدن رجلا ظريفا صاحب الأربعة والسبعين عاما قضى 36 عاما في الكونغرس وصار متخصصا في السياسة الخارجية إلا أنه لم يتمكن من إقناع الشعب الأمريكي على أنه يمتلك هيئة رئيس دولة. Welcome to the White House, everybody.
قبل أيام من مغادرته البيت الأبيض الرئيس الأمريكي باراك أوباما قام بتكريم نائبه جو بايدن الذي وصفه بالأخ بوسام الحرية أعلى وسام مدني في الولايات المتحدة. أوباما ذكر أنه لم يندم أبدا على قرار اختيار نائبه عام 2008. هدية أوباما لبايدن فاجأته وبدا متأثرا جدا بهذا التكريم ولم يستطع أن يحبس دموعه. حتى وإن كان الكثير من الأمريكيين يرون في بايدن رجلا ظريفا صاحب 74 عاما قضى 36 عاما في الكونغرس وصار متخصصا في السياسة الخارجية، إلا أنه لم يتمكن من إقناع الشعب الأمريكي على أنه يمتلك هيئة رئيس دولة.